تحياتي، الله يعطيكم العافية جميعا. أنا بداية حابب أشكركم على الدعم الكبير عم تدعموني إياه، على التعليقات اللي عم تجي. أنا هاي التعليقات عم تعطيني فيدباك أو مرجعية لأعرف أنا وين أخطأت، وين في ملاحظات مشان أقدر أطور من عملي. أكيد ما في حدا كامل بهاي الدنيا، نحن بشر وأكيد عنا أخطائنا وأكيد عنا هفواتنا. الفيديوهات أنا القصد منها انشر معلومة حسب الخبرة والتجربة اللي مريت فيها بالثورة والقراءات والمعرفة اللي تلقيتها. فوقت عم بحكي أنا عم بحكي هدفي خدمة بلدي وخدمة أهلي. بدي كمل بتجربتي بمصر. كنا عم نحكي بالفترة الماضية، الفيديو الماضي حكيت عن موضوع الانقلاب اللي صار بمصر، انقلاب السيسي، وكيف نحن كنا كسوريين والانقسام المصري اللي صار في ساحتين، ساحة التحرير وساحة رابعة، والنداء اللي أطلقناه نحن مجموعة من الشخصيات السورية المهمة. كانت بهداك الوقت كان في مجموعات شخصيات من الشخصيات السورية المهمة بهذاك الوقت. حكيت عن ضرورة الحياد، إنه إحنا كسوريين ما نتدخل بالشأن الداخلي المصري، وأصدرنا بيان الحياد الشهير. وبتذكر كان في الأستاذ فرحان مطر وشخص تاني غالي كتير على قلبي راحوا على أصدرنا، كتبنا البيان وصيغناه وطلعوا وراحوا على وسائل الفضائيات المصرية ووسائل الإعلام المصرية وعطوني إياه. وحتى أنا بتذكر المذيع لحد الآن إنه كان مندهش ومبسوط من المذيع المصري. كان في تحريض كبير على السوريين بوقتها، لكن هذا البيان حاول يطفي النار. نحن كسوريين موجودين في القاهرة أو موجودين بمصر بشكل عام على الحياد تماما بالشأن الداخلي المصري. نحن ما لنا علاقة ما مع ساحة التحرير ولا مع ميدان الرابعة. نتمنى لمصر كل الخير، لكن نحن ما لنا جزء من هذا الانقسام. فيما بعد صار معروف الانقلاب فبأحد المرات أنا أحد الأقرباء لإلي بتوقفني بالسربيس اللي هو راكب فيه، بتوقفوا حاجز أمني شرطة وبيعتقلوا كل السوريين الموجودين، وهو للصدفة بيتركوه. فعم يخبرني إنه اعتقلوا مجموعة هيك هيك هيك. فأنا اتصلت بمحامية مصرية وطلبت منها إنه محامية بتشتغل بمكتب هشام مبارك، طلب منها تروح تترافع وتدافع عن السوريين المعتقلين. قال يا زكي نحن ما عندي معلومة، انت عم تعطيني ابري بكم ايش، انا شو بعرفني هذا الحاجز لمين تابع، اي قسم شرطة، ولمين اخذوهم، مين اللي اخذوهم. بدي اروح هيك بدي والله في سوريين عندكم، ما بعرف، ما عندي اي معلومة. هون ظهرت براسي فكرة انه خط ساخن للابلاغ. حكيت بالفيديو الماضي كيف اجتمعنا نحن 4 شباب، انا وكاظم هنداوي، نوار تركماني، رامي الأتاسي، اجتمعنا واتفقنا على باب بعد ما نزلنا من الاجتماع مع مجموعة السوريين والمثقفين والشخصيات السورية الموجودة بالقاهرة، واتفقنا انه نجيب رقم لخط ساخن نعتبره. يومتها مثل ما حكيت بالفيديو الماضي دق عيده على صدره كاظم هنداوي وقال انا بجيب لك ارقام ابو ناظم. اتصلت سألت المحامي، قال ما فينك تعمل خط ساخن، انت ما لك جهة رسمية، ما عندك ترخيص، ما عندك كذا. فكتبت لي صيغة معينة، صيغة قانونية بتشيل المسؤولية، ولكن معناها مضمونة انه هذا رقم خط ساخن للإبلاغ عن حالات الاعتقالات اللي عم تصير. وفعلا كانت صفحة رابط السوريين موجودة وعليها جمهور كبير. نشرت الصيغة اللي كتبت لي اياها المحامية ونشرت الرقم معه، وانتشر الرقم بين العالم كلياتها. أنا بتذكر يعني مشاركات كتير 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 يعني حوالي 200 300 ما بعرف قديش، بس يعني أرقام بالمئات كان مشاركة للمنشور هذا مع صفحة رابط السوريين. وبالإضافة لأنه نسخ النص مثله هو ونشره شفته على صفحات أصدقاء كتير موجودين بمصر، وانتشر كتير بين الناس. وبدأت يجيني فيدباك، يجيني معلومات من الأرض عن الاعتقالات اللي عم تصير. وكان نحن بناخذ الرقم الثلاثي ورقم بسبوره، الاسم الثلاثي ورقم بسبوره. يومتها كاظم تم الأرقام عنده، صار هو يبلغني بقوائم الناس اللي تم اعتقالها، وأنا ابعتها للصديقة المحامية بمكتب هشام مبارك لحقوق الإنسان
أنا هاي المجموعة مكتب هشام مبارك والأستاذ هشام الله يرحمه، ناس وقفوا معنا كسوريين وقفة ما بنسى لهم إياها أنا كل عمري. صاروا يركضوا بإيديهم وإجريهم إلى أقسام الشرطة والمخافر الشرطة يطلعوا السوريين المعتقلين. كان في حملة على السوريين بهذاك الوقت إنه السوريين هن جزء من الأخوة المسلمين، هن جزء من الانقسام الحاصل بمصر، وكان في فوضى. فأنا شفت، حتى أنا لما سجنت شفت أحد الشباب الصغير البرتقالي محسن اسمه، شاب صغير متهم إنه إرهابي أو معه سلاح أو شيء، وأنا شاب يعني شاب بال15 وهو شوي على البركة، ومن جد بده هو اشتاق هيك اعترف على حاله إنه هو معه سلاح وهو كذا، ومحكوم أحكام كبيرة حد الآن. ولحد الآن ما بعرف إذا لسه أهله عم يعانوا بالمحاكم معه وعم يردوا فيه. فهذا الرقم صارت ناس تتصل تبلغ عليه البلاغات، وأنا ابعتها للمحاميين، والمحامية هاي تنزل وتوزع على رفقاتهم بمكتب هشام مبارك، ينزلوا المحامين. وكان في أيضا المنظمة المصرية لحقوق الإنسان أيضا كمان بوجه لهم كل التحية، هن كمان وقفوا معنا وقفة كتير يعني ما بنسالوا إياها أيضا، ويبعتوا محامين لناس. فكانوا يسألوا الناس كاظم إنه أنتوا مين؟ أنتوا ائتلاف؟ يقول لا نحن ما ائتلاف. طيب أنتوا مين؟ أنا ما قلت له، يعني قلت له ما تحكي أي تعبير، بس نحن شباب ثورة، من دون ما تحدد إنه نحن حزب اليسار أو نحن أي جهة تانية. خلص نحن شباب الثورة وعم نساعد أهلنا ونقطة وانتهى. ما بدنا أنا تبعنا تضغط ونظهر إنه نحن عم نركب الموجة هاي مشان نحصل مكاسب سياسية ومكاسب شعبية لإلنا. كان الهدف إنه نحن نخدم بإخلاص. وفعلا إحدى المرات أنا نازل، كنت على المحكمة، أنا انحبست مرتين بمصر مشان نشاط الثورة، فنازل على المحكمة بيتصل فيي كاظم قال لي الآن من شوي أنت بلغتني إنه فلان راح يطلع، وبلغت أمه، وأمه كانت عم تقول لي لا لسه ما طلع وأنتوا كذابين وأنتوا الله يوفقكم وأنتوا. بعدين بعد ساعتين بترجع تتصل الأم فينا وبصير تدعي لي. قلت لها ما تدعي لي إلي لحالي، في نحن فريق موجودين عم نشتغل، وادعي لهم لبقية الناس. وواحد من أصدقائنا هلأ عليه محكمة وبجوز ينحبس، ادعي له. فصارت تدعي لي، اتصل فيي قال لي والدته للشخص هيك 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 عملت، ورجع اتصل صارت تدعي لك. قلت له أنا أتوقع بإذن الله وبحسنة هالإنسان المظلوم اللي ساعدناه وبحسنة دواعي أمه وحرقة قلبها على ابنها راح أطلع منها. فعلا وصلت على المحكمة، أنا ما استوعبت الكلام تبع القضية، قلنا روح، وكنت أنا وأبو رامز معتص شقلب الله يشكر الخير أجلنا القضية. فقالوا روحوا تعالوا بعد 15 يوم. قال لي أبو رامز لك هاي إشارة من القاضي لازم نطلع من البلد. قلت له لا أنا ثائر ولست بلطجي، لحد الآن بيهتني فيها، بقول لي إيه أنت ثائر ولست بلطجي. فأنا متهميني ببلطجي. كنا مظاهرة قدام السفارة المصرية واتهموني إنه أنا قدام السفارة السورية، قدام السفارة السورية بالقاهرة، فإنه أنتوا بلطجية وأنتوا بدكم تكسروا، وأنتوا نحن فعلا ما بدنا نكسر ولا بلطجي ولا نحن زوار. فأنا كان عندي جرح بدي أروح دافع عن حالي، أنا ماني بلطجي. قلت لا أنا بتم بالمحكمة. فيما بعد أبو رامز معتص شقلب بتم اعتقاله وترحيله إلى اسطنبول، وأنا بالحكم وبنسجن، بتم 3 شهور بالسجن. ف القصد من هاي القصة إنه نحن اشتغلنا عمل جماعي، كلياتنا فريق، ما كان في عنا زعيم، ما كنا نظهر ذاتيتنا، ما قال لا اسماء كاظم، ما قال لا اسماء لأهل للناس اللي عم يتصلوا فيه يسألوا، ولا قال نحن حزب يسار، ولا قال نحن رابطة السوريين بمصر، ولا أي شيء. مجرد نحن الشباب الثورة عم نخدم أهل بلدنا. فاللي بده يفكر إنه يعمل أي شيء لأهل بلده، أهم شيء لازم ينحي الأنا تبعته، الذاتية تبعته. طبعا أنا فيما بعد تم اعتقالي وانسجنت وانتهت هاي الموجة، و اسم الطوارئ تم أخذه، وشكلوا شيء اسمه فريق طوارئ، وفريق طوارئ نفسه انقسم وصار في خلافات بين بعضهم وبعضين.
أخونا كاظم راح عمل لحاله نشاطه الخاص فيه، وغيره كمان عمل نشاط خاص فيه، وتفرق المجموعة. يعني نحن كنا عم نحاول نجمع السوريين، لكن للأسف كانت الأنا والذاتية تبعنا أكبر من إنه نحن نقدر نتجمع، فتفرقنا. هاي نقطة مضيئة، تجربة جميلة كانت من تجارب العمل الثوري، اللي كان عم ينحي الذاتية تبعته، عم ينحي الأنا، ما حابب يظهر، ما حابب يركب على أوجاع الآخرين ويستفيد منها ليحصل شعبية سياسية. بتمنى نقدر نعمل هيك تجارب. أكيد مثل هاي التجارب موجودة. بتمنى الناس يحكوا هاي القصص تبعتهم، ويحكوا هاي التجارب تبعتهم، لحتى نستفيد من خبرات بعضنا ونتعلم، ونقدر نبني بلدنا بصورة أفضل. أنا بشكركم لحد الآن، وبتمنى تكتبوا لي تجاربكم وقصصكم بالثورة لنتعلم من بعضنا، ورأيكم بالنشاط اللي عملناه، ورأيكم بالفيديو. وملتقانا بفيديو آخر. أحكي إن شاء الله الفيديو جاي على موضوع الجالية السورية في القاهرة وشلون صارت والانقسامات اللي صارت. شكرا كثير لكم، والله يعطيكم ألف عافية.